يا ترى ما الذي تخفيه الأرض في تاريخها الممتد ل4.5 مليار سنة؟ ولدت كرتنا الأرضية في أعماق الفضاء، حيث تشكلت من سحب من الغبار والغازات حول الشمس الناشئة. بدأت معنا قصة من التغيير الدائم والتطور المتتابع. في العصور الأريكية كانت الأرض عبارة عن جحيم ملتهب، حيث تصطدم الصخور المنصهرة وتتشكل المحيطات. ومع مرور الزمن بدأت الحياة الأولى تظهر في أعماق البحار، كائنات بسيطة وحيدة الخلية سبقت عصرا من الانفجارات البيولوجية الكبرى. وتقدم الزمان بنا إلى عصر البروتوروزويك، حيث بدأت القارات في التشكل وظهرت أولى الكائنات متعددة الخلايا. وانغمسنا في عالم يشبه عالم الرسوم المتحركة، والتي تظهر كيف تطورت الكائنات بطريقة مثيرة وملونة تثير الفضول عن كل مرحلة جديدة. ثم تأتي الانفجارات الكمبريانية، حيث تنوعت الحياة بشكل غير مسبوق وتمت إضافة ألوان وحياة إلى المحيطات. استمر تطور الأرض عبر العصور، من البايوزويك الذي شهد عصر الديناصورات المفترسة، وأسطورة الميزوزويك، حيث كانت هذه الكائنات تتجول بحرية بين الغابات الكثيفة والشواطئ الدافئة. ثم أتى العصر الحديث السينوزويك، حيث هيمنت الثدييات وتطورت أنواع جديدة، بما في ذلك الإنسان الذي استخدم ذكاءه للتكيف مع البيئة المحيطة. ومع مرور الوقت تتعرض الأرض لتغيرات مناخية وتأثيرات بشرية، مما يجعل التساؤل قائما حول مستقبلنا. استخدمنا إحصائيات وخرائط لفهم كيف أثرت هذه التغيرات على كوكبنا اليوم. وكل هذه المراحل الزمنية تتضافر لتروي قصة مذهلة تجمع بين العلم والإبداع، مما يساعد المشاهد على فهم دورنا كجزء من هذا الكوكب. إنها ليست مجرد معلومات تاريخية، بل هي رحلة مشوقة عبر العصور التي تشكلت فيها الأرض، ونحن على وشك اكتشاف كيفية تأثير كل مرحلة على المستقبل الذي نبنيه معا. كما أن نظرتنا نحو المستقبل قد تختلف من عصر لآخر حسب التغيرات والتحولات الطارئة، فقد تأتي عصور وتمر أخرى دون أن نتمكن من الوصول إلى ما يمثل التصور الكامل لهذه الحقبة من الزمن. فالإنسان كائن غريب لا يمكن توقع مساره، فهو في تغير مستمر يسعى نحو التطور الذي لم تعلم معالمه الأخيرة بعد. وهو في طريقه هذا يتجه بشكل مستمر نحو كسر كل القيود التي تطورت منذ النشأة الأولى للكون وما يحويه. قد يخضع هذا التطور ذات الدوافع الوجودية إلى ما يسمى بحرب البقاء، فيصبح هو الخطر الذي تحاك خيوطه من قبل الإنسان ذاته دون أن يدرك الإنسان ذلك. فإن الاتجاه نحو تطور تكنولوجي يحاكي التطور البشري قد يخلق نسخة أخرى عن الإنسان ذاته تشابهه في الطباع والممارسات ذاتها، وذات مشاعر وأفكار خاصة تحكمها. فلو أصبحت تمتلك ذات أنانية الإنسان نحو محيطه، فإنها ستسعى لتسخيره لخدمتها بدلا أن تكون هي الفاعل لذلك. فقد يصنع الإنسان لنفسه عدوا دون أن يدرك ذلك، وهذا ملحوظ وبشكل كبير بين البشر أنفسهم في الكثير من العلاقات والروابط الإنسانية. في هذه الحالة يجب دراسة التطور ووضع ضوابط حمراء نحوه، وهي الخطوط التي إن تم تخطيها سيصبح للإنسان نسخة آلية ذات طابع شخصي منفرد. إن التطور ضرورة لا بد منها، ولكن التطور العشوائي الذي لا يخضع لمعايير يمكن أن يصبح كارثة تعم العالم بأكمله. شكرا لك على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو ضع لايك واشترك في القناة وكن أحد الداعمين لنا المميزين عندنا، فأنت أروع ما نحصل عليه عبر مسيرتنا المهنية هذه، وأكثر من نسعى للبقاء على اتصال دائم معه.